بالر هو واحد من أعظم المصارعين في جيل المصارعة الحديث، مصارع مبدع على الحلبة، مبتكر جدا جدا على المايك. لكن الشخص ده عمره ما أخد التحكم في نفسه، لأن دايما اللي مسيطر عليه هي قوة شيطانية أكبر بكتير من التخيل. الديمون كينج هي الشخصية الأخرى لبالر، واللي بالر امتاز في تقمصها. الديمون ما عندوش نقط ضعف، الديمون مش طيب ولا شرير. الديمون كينج هو الشيطان نفسه، الشيطان اللي بالر طول عمره نفسه يبقى عليه، واللي بالر معرفش يحقق أي إنجازات غير لما وهب روحه ليه. بداية الديمون كانت في عرض الرو. لأ، الديمون بدأ فعليا من ال NXT، لكن مش دي المقصود، هي NXT Black and Gold، المكان اللي كان مدخل أي نجم من الإنديز لعالم ال WWE، واللي فيها سجل الديمون ظهور الأول. الكاريزما والهيبة مع الرعب اللي اتمتعت بيه الشخصية ادالها جو خاص بيها. دخلت الديمون اللي ما كانتش معناها ان في مصارع داخل، لأ، ده معناها ان الشيطان حضر. الديمون في NXT قدم عظمات لا حصر لها ضد ناس زي كيفن أوينز، أدريان نيفل، الشخص اللي قدر يكسب منه الديمون لقب ال NXT عشان الديمون كينج يحقق أول لقب فردي في ال WWE. لكن مع مرور الوقت الديمون لقى نفسه قدام الخصم الأصعب، وهو السمشن ماشين ساموا جو.